بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وبعد. الحضور الكرام، سلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي زين قلوب أوليائه بأنوار الوفاق، وسقى أسرار أحبائه شرابا لذيذ المذاق، وألزم قلوب الخائفين الوجل والإشفاق. فلا يعلم الإنسان في أي الدواوين كتب، ولا في أي الفريقين يساق. فإن سامح فبفضله، وإن عاقب فبعدله، ولا اعتراض على الملك الخلاق. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وبعد، أقول بدءا: إن الشكر يرتفع بحقه إلى القائمين على هذا المحفل العلمي في مناسبة علمية وطنية عزيزة على قلوبنا، كيف لا، وهي مناسبة يوم العلم. أشكر المركز الجامعي بآفلو، ومن خلاله معهد العلوم الإنسانية والاجتماعية، ممثلا في مخبر البحث والدراسات في قضايا الإنسان والمجتمع، وكذلك جامعة قسنطينة الممثلة في كلية العلوم الإنسانية والاجتماعية، ممثلة في مخبر علم الاجتماع الاقتصادي والحركات الاجتماعية، وكذلك الجمعية الوطنية للوعي والنهضة مكتب وهران. شكرا لكم جميعا على هذه الدعوة الكريمة. وبعد، فإن مداخلتي كما هو موضح في البرنامج ستكون حول أسس العملية التعليمية والتحصيل اللغوي عند ابن خلدون، الآليات والغايات. طبعا، كما هو معلوم أن ابن خلدون أحد أبرز المفكرين في التاريخ الإسلامي. وابن خلدون تناول العملية التعليمية والتحصيل اللغوي في المقدمة. وأردت أن أشير هنا خاصة إلى أبنائنا الطلبة أن عنوان المقدمة ليس هو هكذا مختزل مختصر في كلمة وجيزة واحدة، وإنما العنوان هو كالآتي: كتاب العبر وديوان المبتدأ والخبر